السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شطار؟ عرفنا في الفيديو اللي فات جمع المذكر السالم وجمع المؤنث السالم. النهاردة هشرح جمع التكسير، بس قبل ما ادخل زي ما تعودنا ان احنا نشرح الدرس لازم نسأل سؤال. ايه هو؟ ايه الركن الثالث من اركان الاسلام؟ مين اللي هيقول؟ برافو، إيتاء الزكاة. يعني ايه يا مس الكلام ده؟ يعني يا حبايبي احنا بنطلع جزء من فلوسنا للفقراء. يعني ايه فقير؟ يجي واحد يسألني يعني ايه فقير يا مس؟ يعني يا حبيبي اللي بيبقى مش معاه فلوس ولا اكل ان هو يكفي بيته ويكفي نفسه، فعشان كده ربنا سبحانه وتعالى فرض علينا الزكاة، بس اللي قادر ان هو يزكي بيزكي، انما ما فرضهاش علينا اجباري، هو قال اللي قادر. طيب، حتى ربنا سبحانه وتعالى ربط الصلاة بالزكاة. قال ايه؟ قال واقيموا الصلاة واتوا الزكاة. يعني يا حبايبي ان الزكاة دي بتطهر فلوسنا زي ما الصلاة برضو بتطهر قلوبنا. خلاص كده، خلاص كده يا مس. يعني احنا بنعمل ايه يا مس؟ ان احنا بندي الزكاة بتاعتنا للفقراء والمساكين والمحتاجين واليتامى. ايه هم اليتامى يا مس؟ الناس اللي هم عايشين في الملجأ، اللي ملهمش اب ولا ام، هم برضو لهم نصيب من الزكاة. طيب، لاحظتوا حاجة يا حبايبي في الكلمات اللي انا قلتها؟ يا مس، لاحظنا ان كلمة اليتامى والمحتاجين والفقراء والمساكين كلها بتدل على الجمع. طيب يا ترى جمع تكسير ولا جمع مؤنث سالم ولا جمع مذكر سالم؟ هنشوف مع بعض. يلا بينا نشوف سوبر الجمع التكسير الشقي هيعمل معانا ايه. اول حاجة يا مس لازم يكون اسم. تاني حاجة يا مس كتير. تالت حاجة يا مس ان نهايته دايما مختلفة، مش زي المذكر السالم واو ونون او ياء ونون، ولا الجمع المؤنث السالم الف وتاء. وايه كمان يا مس؟ ملهوش شكل واحد يا مس. ايه كمان يا مس؟ بيغير المفرد بتاعه خالص وبيكسره. طيب تيجوا نشوف الكلمات بتاعتنا. يلا يا مس. كلمة علم جمعها ايه؟ أعلام. برافو. طيب قلم، أقلام. برافو عليكم. حديقة، حدائق. برافو. طب كتاب، كتب. شطار. صوت، أصوات. ايه ده يا مس؟ بس الكلمة دي فيها ألف وتاء. مش أنا قلت يا حبايبي إن عشان أتأكد إن هي جمع تكسير ولا جمع مؤنث سالم أشيل الإضافة، لو ادتني المفرد سليم تبقى جمع مؤنث، ما ادتهوش سليم يبقى على طول على الجمع الإيه؟ الجمع التكسير. طيب يلا بينا نصنف الكلمات بتاعتنا ونشوف أنهي الكلمات اللي هتدل على الجمع التكسير. يلا يا مس. كلمة طلاب، ايه ده؟ ما فيهاش واو ونون ولا ياء ونون ولا الف وتاء، يبقى على طول اجري واحطها في جمع التكسير، طلاب. طيب معلمون، ايه ده؟ لا ده فيها واو ونون يا مس، استبعدها، لا مش بتاعتنا. طيب اطباء، ده جمع يا مس تكسير، لا فيها واو ونون ولا ياء ونون ولا الف وتاء. طيب صادقين، لا فيها ياء ونون يا مس اهي، لا ما تنفعش. أصوات، طب تعالى نتأكد. شيل الإضافات، ادتني أصل، لا ما تنفعش يا مس، الجمع بتاع المؤنث دي تبع الجمع المؤنث، يبقى على طول نحطها في جمع التكسير، لأن مفردها صوت، والصوت جمعها أصوات. طيب أولاد على طول يا مس، عشان ما فيهاش لا واو ونون ولا ياء ونون ولا ألف وتاء. طيب تلميذات، لا فيها ألف وتاء يا مس، ما تنفعش. أتأكد إزاي؟ رجعها للمفرد هيديهولي سليم، تلميذة، ورجع التاء المربوطة من أصل الكلمة، يبقى ما تنفعش يا مس. يبقى احنا دلوقتي يا حبايبي عرفنا مع بعض جمع التكسير بيكسر الكلام خالص وملهوش قاعدة محددة. طيب
وبكده يا حبايبي انا خلصت معاكم الفيديو النهارده. استنوني المرة الجاية بإذن الله، هناخد تدريب على الجمع المذكر والجمع المؤنث وجمع التكسير، وازاي ان احنا كمان نحولهم في جدول كبير، وكمان هناخد معاهم المثنى. استنونا في فيديو جديد مع مس أم البنات.